دول العالم تزرع ورد، تزرع شيء تشجير، واحنا نزرع تيوله. حكومتنا العراقية تزرع تيوله بسنة 2023، زارعت لك تيل بنص الماي، تزرع تيوله، ويقول لك الحكومة العراقية ما تسوي انجازات. هاي شنو؟ مو انجازات؟ لا عمه، هاي انجازات. هاي تيوله زارعت لك هذا بالماي، هذا حتى اللي يدنا لهنا ينتهي، يتكهرب، ينشوي شوي ينشوي. هاي الانجازات، هاي الانجازات. المتملقين واللوقية لاعقين احذية المسؤولين، هم يمدحون بالمسؤولين بس ما جاي يوثقون هاي. يعني احنا ننبههم، اللوقية، اللوقية، انتم سويتوا ودمرت العالم انتم والله العظيم. فنقول هاي انجازات، انتبهوا لها اللوقية، صوروها. هذا تيل زارعت لنا الحكومة، نشكر الحكومة، نشكر الحكومة، هذا انجاز. هذا زارع لي تيل هنا، زارع لي تيل بالماي، زارع لنا تيل بالماي، حتى اللي يدنا هنا طفل شيء يشوي شو الماي هذا كهربه. هاي انجازات الحكومة.